الحمد لله وبعد. نعم، لا تقولوا اللوكيشن ولا الجروب. عربوا ألسنتكم يا عرب وافتخروا بلغة دينكم يا مسلمون. قولوا وعلموا أولادكم وأزواجكم وكل من تسمعونه يقول هذه الكلمات. قولوا أرسل لنا الموقع وليس اللوكيشن. فقد أصبحنا نسمع عجائز في 80 من عمرها تقول أرسلوا لنا اللوكيشن. قولوا مجموعة الواتس ولا تقولوا جروب. قولوا إجازة نهاية الأسبوع وليس الويكند. قولوا حذاء وليس شوز. بل تخلط بعض الأمهات العربية مع الإنجليزية مع العامية فتقول خلنا نلبسك شوزك. سبحان الله. قولوا السلام عليكم وليس ألو. قولوا نعم أو إن شاء الله وليس يس. قولوا تمام وليس أوكي. قولوا تجارة ولا تقولوا بزنس. قولوا نقدا، ندفع نقدا ولا تقولوا كاش. قولوا جيد ولا تقولوا جود. قولوا من فضلك ولا تقولوا بليز. والكثير يسمي الممرضة سيستر وهذا خطأ حتى في الإنجليزية، فهي في الإنجليزية تسمى نيرس، فسيستر تعني أخت وليست هي أخت. وغير ذلك مما انتشر بين الناس وبعضهم يتفاخرون فيها ويربون أولادهم عليها. فعربوا كلامكم يا عرب، فنطق الإنجليزية عند الحاجة لها مع من يتكلمها، لا أن نترك لغتنا ونتكلم بها أو ببعض ألفاظها، فإننا نخشى أن يأتي يوم وينسى بعض الجيل بعض لغتهم. اللهم فقهنا بديننا وارزقنا الافتخار بلغة كتابنا والرفعة بهما في الدنيا والآخرة. وصلى الله على نبينا محمد.